بيعطوا وما بيسألوا. كنت بالشغل شو بدي خبر؟ حسيت تتحمل، حسيت حالي عم بنفخ. الحمد لله ما لقيت عسل. وسحبوني مثل الشعرة من عجينة. يا حرام بايديهم واجريهم، طلبوا اثنين. بدي اعمل لقيتني خلص. انصابوا. لقلك الصراحة ما بعرف شو كنت عملت من دونهم. شوف اللطف لما قالوا لي ما تخافي ماما، نحن حدك. لأنه حد الكل، خليك حده. الصليب الأحمر اللبناني.